السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ بخير واموركم هانيه. نهاركم مبروك. عندنا واحد الطريقه ديال بالنسبه للاخوان اللي كيقطعوا الطومبور. الا كانت ماكينه نقيه ولكن الطومبور ديالو ما لقيتيش وما كيتحلش وكتحلو باللامه ديال المصر على اساس انك تبدل ليه لورمات، كنديروا واحد الطريقه اننا كنحيدوا واحد الفراكه. الا كانت شي ثقبه مزيان، ما كانش ثقبه في بلاصه الفراكه كدير واحد الثقبه باش اللامه تبقى تدخل وتخرج باش تسهل عليك عمليه القطع. هذه طريقه مناسبه ومزيانه وكتمشي معها، ولما كتقطع وكدور هذه كتمشي مع اللامه وانت كتقطع مرتاح، ماشي بحال الا كانت العمليه ديال القطع كتكون سلسه. طريقه حبينا اننا نشاركوها معكم، انها كتحيد بلاصه الفراكه. الا كانت شي ثقبه فين دوز اللامه راه مزيان، ما كانش كدير شي ثقبه بلامون، وديك الساعه راه كترد هذه ما كتخاف تقطع عليك الحوايج ديال هذيك البلاصه. داكشي اللي كان الاخوان. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.